السلام عليكم. النهارده هنكلمكم عن موضوع مهم جدا في الأنف والأذن والحنجرة. هو موضوع الشخير. الشخير دايما متصل بحاجة اسمها اضطرابات النوم. الشخير دوت بيحصل في الأطفال وبيحصل في الكبار. خلينا أول نتكلم مع بعض عن موضوع الشخير في الأطفال، لأن هو بيهم أمهات كتير قوي، وخصوصا في فترة الشتاء. بتيجي امهات تشتكي ان الطفل دوت بيشخر وبيفتح بقه وهو نايم، وفي بعض الحالات بيحصل ان النفس بيتقطع خالص اثناء النوم، ودي بتبقى مقلقه شويه للاهل. طيب هي فعلا موضوع مقلق قوي كده، ولا هو الامهات اللي عندها فوبيا بزياده؟ لا، هو بصراحه لما توصل الموضوع لان يحصل انقطاع في التنفس او سده تنفسيه اثناء النوم، ده لازم بيبقى زي ريد فلاج كده، ان احنا ناخد بالنا يا جماعه ده في مشكله للطفل دوت. الشخير في الاطفال غالبا بيبقى سببه في تضخم في اللحميه خلف الانف، وفي بعض الحالات بيبقى فيها تضخم كمان في اللوستين، ودي بيحصل انسداد في النفس اثناء النوم لان بيحصل ارتخاء في العضلات كلها، وبيحصل ان كميه الاكسجين اللي بتوصل للمخ بتقل قوي، فالسنترز اللي موجوده بتاعه التنفس في المخ بتدي زي الارم كده ان الطفل عايز اكسجين ونسبه ثاني اكسيد الكربون عالي، فلازم بيحصل الراوزر، يعني الطفل يصحى على طول من قربه من الاختناق. طيب هل الشخير لوحده ما فيهوش مشكله؟ لا طبعا، هو اكيد الطبيعي، الطفل الطبيعي ما بيشخرش يعني. فاحنا دلوقتي لو طفل وبيشخر وابتدى يفتح بقه اثناء نزله البرد او الانفلونزا، دي غالبا بتبقى حاجه وقتيه نتيجه التهاب فيروسي، نتيجه التهاب بكتيري، والطفل بياخد علاج والامور بتنتهي. لكن ان بتوين بقى الاتاكس، لو استمر الموضوع دوت وابتدى الطفل يبتدي كمان يتأثر عليه في المدرسة، تأثر عليه على بداية السمع، بيبقى فيه إفرازات كتيرة نازلة من الأنف بمختلف ألوانها على حسب درجة الالتهابات اللي موجودة في اللحمية أو الالتهابات اللي موجودة في اللوز. ده لازم نسرع للدكتور عشان يبتدي يشخصها. وغالبا اللحمية في الأطفال بتبان بحاجتين: يا إما نعمل منظار تشخيصي للحالة، يا إما نعمل أشعة بالجنب، بجنب الطفل، بجنب الرأس كده والعنق، عشان تبان اللحمية اللي خلف الأنف، وعلى أساسها احنا بنقدر نحدد هل هذه اللحمية فعلا مؤثرة ولازم ان احنا نشيلها على حسب حجمها، ولا نديها ترايل اوف ميديكال تريتمنت ونشوف النتائج بتاعتنا. خلي بالك ان تضخم اللحمية ده غالبا اللحمية دي موقعها بيبقى خلف الأنف، يعني عند فتحة أنبوبة اسمها في مكان فتحة قناة الساكيوس، اللي هي أنبوبة مسؤولة عن تهوية الأذن الوسطى ما بين الأذن الوسطى، وبتفتح خلف الأنف على طول. فالطفل اللي عنده لحمية كبيرة وبيشخر لازم ناخد بالنا هل الطفل ده عنده مشكلة في الأذن الوسطى ولا لا، هل بيسمعنا كويس ولا لا. بتجيلي الأم تقول لي أصل هو بيشخر بالليل وفاتح بقه، وكمان عنده مشكله في المدرسه انه بيجيب لي الواجب بتاعه، الهوم ورك بتاعه مش مظبوط، او بيقرب قوي من التلفزيون ويعلي التلفزيون، او لما بنده عليه ما بيسمعنيش على طول. فدي مهمه جدا في الفحص، ان احنا نخلي بالنا هل حصل مشكله في الاذن الوسطى زي رشح ميه ورا الطبله ولا لا، وده هيأثر طبعا على السمع بتاعنا. رجاء موضوع الشخير في الاطفال دوت والسده التنفسيه دوت ما يتاخدش ببساطه شويه. هو انا ما بزعجكش يعني، ما بقلقش على ابنك، بس لازم ناخد بالنا من ولادنا في النقطه ديت، لان على حسب كل مرحله وليها علاج، يعني على حسب ما نبقى بس شخير وسده تنفسيه وغير ما تخش مننا في موضوع ارتشاح خلف طبله الاذن وميه ورا الطبله، هندخلنا في كاتيجوري تاني احنا في غنى عنه. ده بالنسبه للاطفال. بالنسبه للكبار هو موضوع كبير قوي بالنسبه للكبار، لان هو بيأثر جامد قوي على الستايل اوف لايف بتاعهم. هو طول الليل ما بيعرفش ينام كويس، البارتنر معاه في الاوضه ما بيعرفش ينام، بيحصل مشاكل اجتماعيه، بيحصل ان الصبح هو قايم عنده مورنينج هيدك رهيب، وبينام اثناء ذهابه لشغله، او بينام وهو سايق، او بينام اثناء الشغل، فهتأثر عليه
في الوظيفه بتاعته كمان. غير ان ده تاثير جامد قوي على عضله القلب، ويحصل اضطرابات في القلب، ويحصل اضطرابات في ضغط الدم. فده موضوع كبير جدا، ولازم الناس كتير بتعاني منه. وعشان كده احنا لازم نوصل لتشخيص مظبوط للحاله، وخصوصا لو معاه سده تنفسيه. لان دلوقتي بقى في حاجه اسمها معمل النوم، احنا بننيم المريض لمده 8 ساعات وبنوصله باجهزه كمبيوتر معينه عشان نعرف مدى تاثير دوت على المخ، ومدى تاثيره على القلب، وعلى اي ليفل بالظبط بيحصل له السده التنفسيه. وبنفحصه في العياده بمنظار ضوئي. وان شاء الله في كل الحالات بنوصل لتشخيص مظبوط. ونتمنى ليكم ان شاء الله ان الامور تكون على احسن حال، ونتمنى لكم الصحه في كل الاحوال. السلام عليكم.